الناخب السوري مصطفى طبعا تعرض الى حاله عنف. سيصف لنا المشهد اكثر لكوننا طبعا لن نتمكن من تصوير المشهد في الخارج. تفضل مصطفى. اولا مئات الالاف من السوريين برا، يعني في فوق 400 500 شخص نقاحين بالارض بسبب الغازات المسيله للدموع، ونزلوا بالعالم ضرب بالكرباج وبالاخمص تبع البارودي، ورجعوا كسروا غصان سجن نزلوا فينا ضرب. انا بس بقول له العسكري قال لي تفضل فوت، قام واحد ضربني بقول له بس احترم الكنزه اللي لابسها، صار يسبني وسب بشار الاسد. ابن العرس، ابن المشرموطه، ابن جلكي، وهدم البيوت وحرقنا البيوت. هل اخو المنيوكي وارو بعد ما ضربوني غميت بالارض، رجعوا شالوني صحوني قالوا خذوه استلموه. 4 مرات اليوم تعرضت للضرب هلا، وهي راسي شوفي جسمي، فرجيك هذا الجيش اللبناني وهو تبعوا المكافحه هو العبيه. الاسباب يعني مثل ما كان زميلتي علا عم تسال، الاسباب اللي عم تؤدت الى هيدا يعني مثل ما بيقولوا صراع بين القوى الامنيه والناخبين السوريين. ما في سبب، عم ببهدلوا العالم بهدي، بصفوا العالم بالدرم ينزلوا فيها بالعصر كرمال تقعد بالارض، اكثر من هيك صار يزتوا قنابل مسيله للدموع. بقول له يا خيي بس ضربتوا قنابل مسيله للدموع، ما في اولاد صغار، في وحده بس ولد على ايدها عمره شهر شهرين تعرضت للضرب. يا هون برا تبع قدام باب السفاره. طيب ليكي يعني هذا معقوله؟ يعني شالني لفوق 4 وزتوني بالارض، يا حياة ربك هذا منظر؟ هذا جيش لبناني؟ هذا درك؟ على الزوبي ما بصير يعني يلبس بدله عسكري بيحترمها، قال لي يلعن ابوك على بشار، سبني وسب بشار وسب امي، رجع شالوني لفوق زتوني بالارض. بعد ما غميت وصحيت. طيب بسان هل يمكن معلش بسان نعم علا، هل يمكن أن نأخذ أحد المسؤولين سواء يعني الأمنيين من الطرف اللبناني أم حتى المسؤولين عن هذه العملية اليوم من الطرف السوري لنفهم أكثر